طبعا والجو بارد، الجو بارد حيل، بس هذا الملتقى بالنص. هذا شط دجلة، نهر دجلة. حلو. طبعا احنا في الملتقى هني شط دجلة، وهذا الفرات، نهر الفرات، نهر الفرات، وهذا هو دجلة، وهني شط العرب، يعني الملتقى هنا، وبعدين يصب في الخليج. بعدين راح نتوجه حق شجرة سيدنا آدم، نتأكد من صحة المعلومة، ما ندري إذا فعلا هي الشجرة ولا لا، بس هي راح تكون قريبة يعني من المنطقة. هذه المنطقة اسمها القرنة، القرنة اسمها، وفي عندهم رحلات بحرية تأجير، راح نشيك الحين على الرحلات البحرية. طبعا اللي شوفوا اللي يجي المنطقة في فندق هني بالضبط عند الملتقى، يعني سبحان الله، يعني نهر عذب فرات ونهر مالح يلتقون في شط العرب، بعدين يصب في اللي هو الخليج. في سيارات هني، باصات سوري حق السياحة، في فندق واحد، في حديقة يعني تقدرون تجيبون وياكم أكلكم، وفي حديقة هم بعد هنا موجودة حق اللي يطلعون يدورون ملتقى دجلة والفرات. يعني تذكرة. شنو يعني بيج؟ ما اعرف، حتى انا قريت هيك اسم عنه سكرة، بس ما اعرف شنو معناه. ما ادري شنو اسم معناه كلمة بيج يعني. او يمكن قصدهم صفحة، يمكن صح؟ احتمال هي صح طبعا، يعني شلون تقول قطعة او هيك. زين وينها هي شجرة سيد آدم؟ شجرة سيد آدم انا بس وينها، شوف هي هناك بالنهاية. زين الحين اكتشفنا ان هذه كشجرة سيدنا آدم، مو شجرة سيدنا آدم، عند ملتقى دجلة والفرات. الأجواء هني طبعا وايد حلوة، والجو بارد صراحة، بارد فعلا بارد. شوف الناس كلها قاعدة، كل واحد جاي ببساطة وقاعد، والأجواء الجميلة. وهذه الشجرة أتوقع. تشير الدراسات التاريخية أن في هذه البقعة المباركة حيث يلتقي نهر دجلة والفرات شرفت بزيارة نبي الله إبراهيم سنة 2000 قبل الميلاد، صلى بها وقال ستنبت هنا شجرة كشجرة آدم. يعني هذه مو شجرة آدم، كشجرة آدم، يعني تصحيح حق المعلومات. طبعا احنا جايبين زلنا، راح نحط الزل وراح نفرش ونتغدى، وفي هنا يشوون سمك. يشمون في ريحة السمك. من لم يقع في حب القراءة هو فقط لم يقع على الكتاب المناسب. يعني هي الكشكات اللي موجودة كلها كتب. شوف الكشك شنو مكتوب؟ اقرأ
لعلك تقرأ عبارة تعيد ترتيب حياتك على نحو أجمل. أن تقرأ هو أن تحلم بعيون مفتوحة. هذه مكتبة، يعني الكشكات اللي موجودة كلها مكاتب. ساحة حق اللعب وحق الأطفال. الشمس أجمل في بلادي من سواها، الشمس أجمل في بلادي من سواها، والظلام حتى الظلام هناك أجمل، فهو يحتضن العراق وحسرته. متى أنام فأحس أن على الوساد من ليلك الصفي طافية. لو سمحتي